الله يحفظك، الله يحفظك اخالتي، الله يكبر بك. صحتك اوليدي، الله يعاونك. الله يجازيك، شي دعوه الخير، شي دعوه الخير. الله يجعل سيدي ربي يسهل عليك وينصرك ويديرها في ميزان حسناتك، داكشي اللي كدير مع الناس كاملين راه كنتفرج فيك. امين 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 امين. انت الله يعطيك صحيحتك والله يبارك لك في عمرك والله يحفظ لك هاد العفريت هادي. لا لا والله ما عفريته. والله الفقيه الا مرضيه، هذيك هي بنتي واختي وامي وكل شيء. واش راك راضي عليها؟ راضية عليها دنيا واخره، هذيك هي العكاز ديال الدار، هي اللي خدامه عليا. الله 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 الله، سماك الله. سميتي سلمى. سلمى، سلمى، شحال في عمرك؟ 21 سنه. سلمى 21 سنه، فين ساكنة سلمى؟ في مكناس. مكناس، مكناس، تحية الناس ديال مكناس. انت مكناسيه الاصل ولا غير ساكنة؟ لا، انا خنيفريه. خنيفريه، ما شاء الله ما شاء الله، تحية الرويشه، الله يرحمه في هذا النهار. امين، الله يرحم المسلمين اجمعين. ناسي ناس. سلمى 21 عام ساكنة في مكناس. سلمى حيدي لي ديك الفيد. والله ما دايرة قسما بالله. لا لا، كاين كاين. لا والله ما دايرة. عندها التليفون. ياك؟ والله ما كاين. سبحان الله، عجيب. ما كاينش والله ما كاين. الناس قالوا لك راه كاين. لا ما كاينش ها. لا كاين الله يا ودي، الله يا ودي، هزي يديك الحديد. لا تسناو منين غنحيدو. غتمشي للفلتر ديال العينين وغتحيدي دوك الشفار اللي دايرة ملصقاهم وخلي الشفار ديالك. ردي الكاميرا، ردي الكاميرا. خلي الشفار ديالك. دي لا باقي راه ما طالعين سرق الزيتات الفوق، راه لا راه الحرام القاسيس باقي تما. صبروا فين نحيد هادشي، صبر. l'effet راني محيداه. l'effet ما محيداش. دابا ها. راه باقي ديري يديك، شوف ديري يديك، غتشوفي، ديري يديك في عينيك، شوف شو غيطلع لك في عينيك شي راه. ما عرفتش منين غادي نحيدو هذا، ما عرفتش منين غنحيدو هذا ديال الشفار. صافي ماشي مشكل، هذاك ديال الشفار راه غير الشفار اللي داير اللي مديور، ما الفم ما كاينش. الدريات والدراري ديالنا ماشي مشكل، راه الشفار ولكن الحروف راه دوزوها بزغيمه د الماء. والله الا زوينة، ماشي هكا دايرة سلمى كاع زوينة من هكا. راه ما عرفتش منين غنحيدو، اما راه نحيدو ما كاينش مشكل. ولكن انت هكا، انت هكا ياك ما مبدلاش. ويلي لا راني احسن من هكا، راه غير التليفون كاميرا عيانه وصافي. ياك انت ماشي من غير هكا. لا والله ما غير هكا. واخا سلمى 21 عام ساكنة في مكناس، كتقراي كتخدمي، شنو كديري سلمى؟ عندي bac économie générale. الله الله، ديك générale زاتها في الاخر عاقت عليا، ما عرفتش شنو هي ديك. لا حاجة والله ما نعيق عليكم. لا bac économie متفقين فيها، وديك générale économie générale حيت كاينه gestion وكاينه، فهمتي؟ كاينه gestion وكاينه générale. كاين ال comptable وكاين l'économie générale. شنو الفرق بيناتهم؟ ال comptable كنقراو فيها غير ال comptabilité والافاق ديالها، و l'économie générale كنقراو فيها l'économie بوحديتها. واخا، وقولي لي سلمى، هاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ انت عندك 21 عام، هو شحال خصو يكون في عمره؟ يكون في عمره ما بين 23 عام 30 عام بحال هكا. من 23 ل 30، انت عندك 21، عمرك ما تزوجتي؟ لا. عمرك؟ ما عمرني تزوجت. عمرك؟ لا ما عمرني تزوجت. معنا سلمى 21 عام ساكنة في مكناس، مرضية الميمه ديالها بعدا، مرضية الوالدين. لا مرضيين مرضيين الحمد لله. طابع يما كترضى عليها قالت لك ب10 ديال الدين، او الحمد لله رضات الوالدين، كي تكون شي وحده مرضية راه الحمد لله هذا هو الافضل. وبغات شي الناس من 23 30، من 23 عام ل 30 عام. كاين شي عريس عندنا هنا من 23 30 يكتب لي انا، والله تطلعتك exprès. الله ينورك. واش عجباتك سلمى؟ عجبتني سلمى. ربي يخليك. سلمى عجبك مهدي؟ لا زوين ما شاء الله، الله يحفظ الوالدين. الله يحفظك. والله تزويون بالله وفنيون. قول لها السلام عليكم وهضر انت وياها وقول لها شنو شروطك وانت قولي شنو شروطك وتفاهموا ولا تفاهمتوا الله يسر لكم. تفضلوا. مرحبا، السلام عليكم اختي، كي دايرة بخير؟ انا راه هنا اللي مشغله بشي كلمة قرقب لي راسو. صافي مرحبا سي الفقيه، ما كاين حتى مشكل. كي دايرة شي بلاصة لاباس عليك؟ اللهم لك الحمد، ربي يخليك. الله ينورك. وين بلاصة؟ من بلاصة انت في المغرب؟ انا في مكناس. مكناس، مشرفين. انا كازا اختي. متشرفين. oui. كنت في المغرب ولا خارج المغرب؟ جوج ديال التيتيز تبارك الله. وراه منورين بيك السي الفقيه. الله. هي تيتيز. وراه منورين بيك انت السي الفقيه. وانا خبيز. لا لا. الله يكبر بك السي الفقيه، شكرا. الله يحفظك. لا غزالين تبارك الله، جوج ديال الناس زوينين فنين تبارك الله، اللهم بارك. الله ينورك. زعما راكم العماريه تبارك الله تجيو ناضي. صافي صافي. الله. ان شاء الله يا ربي، الله يدير الخير. دابا كيبقى غير انسان المفاهمه. دابا انت شنو الشروط ديالك اخويا المهدي؟ انا ما عنديش حتى شروط، انا خصني غير بنت الناس تكون معقولة صافي، ما كاين حتى شي شرط. معقولة. المشكل اخويا معنى كيجي معقولة. معنى معقولة. المعقول هو اللي داير عليه الفيلم كامل اخويا سيدي. اش كتقصد بالمعقول مثلا زعما؟ المعقول هو تكون بحال دابا الدريه، انت واقيلا ما مزوجاش ياك؟ لا، ما عمرني تزوجت. مزوجه. انايا باش تكون عارفه من الاول، انا déjà مزوج ومطلق وعندي بنيه. الله يخليها لك، تربى في عزك ان شاء الله. اللهم امين. باش تكوني عارفه شنو كاين، باش ماشي حتى الاخر عادي باش نسبق لك. بصح. بيت مكحله. فاش مكحله سير. اليوم البنية ديالك واش باقا صغيرة ولا كبيرة شوية؟ باقا صغيرة، باقا عندها 5 سنين. ما شاء الله، الله يخليها لك. الله يكبر بك، الله يحفظك. الله ينورك. هو انت بغيتي شي واحد مزوج مطلق ولا بغيتي شي واحد يكون عمره مزوج؟ الصراحة هو يعني راه بحال الا تزوجتي وطلقتي، بحال الا ما عمرك ما تزوجتي، كيبقى اللي ولد الناس راه ولد الناس، وتزوجت وما تزوجش. هذاك هي الشيء النظرية ديالي انا. معقولة، عندك الحق. المهم هادشي اللي كاين. فاش خدام نتايا؟ انا خدام في التجارة، كنبيع ونشري. مزيان، الله يوفقك الخير. فين ساكنة مهدي؟ بلجيكا. بلجيكا. ومستقر في المغرب ولا في بلجيكا نيت؟ لا في بلجيكا، ولكن كنهبط وكنطلع. مزيان، الله يوفقك. ودابا واش خدام معاك الجبليكه ولا؟ ضروري، واش غادي نخليوها تما؟ ضروري السي. فين في بلجيكا اش مدينة؟ تورني. تورني. تورني، انا في النواحي ديال فرنسا، انا ملاصق مع فرنسا، ملاصق مع ليل. واش انت حدا اونفيرس؟ لا انا بعيد على اونفيرس بواحد ساعتين. ليل ديال فرنسا، الا عرفتي ليل فرنسا انا ملاصق مع ليل. بحال مع ليل مع فرنسا صافي. انا حدا على الحدود ديال فرنسا. متشرفين اخويا. الله يحفظك اودي. وانت اختي شنو الشروط ديالك؟ يكون ولد الناس، يكون قد بمسؤوليته ويتقى فيا وجه الله، هادو هما الشروط. يعني ما نقدرش نشرط عليه انا شي حاجة. غير معقولة، مرحبا. غير يكون ولد الناس وهذا ما كان. اللي كيخاف الله راه غيخاف على اي بنت الناس. داكشي اللي كاين اختي. مرحبا، متفق معاك. ما قلتيش شي كلمة العيب. راه امها حداها في راسك، امها راه حداها. مزيانه والله، مزيانه، راه امها حداها راه مزيانه. دابا نقضيو الغرض كلشي دابا صافي. والمهم الحاجة. ولدي. وراه جبنا لك العريس، واجي جلسي. الحاج بالك. العريس رجع. هي دير غير درسها. ان شاء الله ما يكون غير خير، الا كان في المكتب علاش لا؟ مرحبا الف مرحبا. انت جبنا لك العريس. كيتزوجوا في الارض. يا سي فقيه. والله العظيم تبارك الله عندك الام ديالك ما شاء الله عليها. ربي يخليك. السلام عليكم. السلام عليكم اخوتي، لاباس؟ لاباس عليك الفقيه؟ لاباس. الله يحفظك، الله ينورك، شرف لينا. ربي يخليك، شرف ليا انا طلعت معكم هاد الليلة انا وبنتي. حتى حنا مشرفين بك اخوتي. ربي يخليك العزيز، الله يرحم الوالدين. الله ينورك. اش بالك في العريس؟ كاملين. اش بالك في العريس؟ ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه، الله يسهل عليه ويخلي له بنيته. امين، الله يحفظك. امين امين. يا ربي. امين. ايوا اش باش داكشي؟ شوف انا من عندي، انا ما عنديش مشكل، خصنا غير الموافقة ديال الام. شوف الا كان وكل شيء تكتبوا في التعليقات، جيتوا زوينين جيتوا زوينين جيتوا زوينين. الله يحفظهم، شكرا. ربي يخليهم، ربي يخليهم، الله يخليهم. راه مولف دابا كيطلعوا شي مولف، كيطلع شي couple ماشي هو هذا، كيبدا تما كتقرا هرب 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 هرب. دابا كلشي كاتب غزالين جيتوا زوينين. ما شاء الله، ما الله شاء الله، ما يحفظهم شاء الله. جميعا يا رب. عندي واحد الجمهور باندي باردي. معقول عندهم. ملي كيكون يبان لي المعقوره كيساهم في المعقول، كيبان لي التشاش كيبدا يخربق المسائل. شوف المعقول هو الساس، المعقول هو الساس ديال الحياة. الا ما كانش المعقول راه ما كاين حتى شي حاجة. بحال الا بنيتي شي دار بلا ركايز. معقول. فعلا. تيبقى الخاوي في خاوي. قال لك زرع الصح ينبت والخاوي كيديه الريح. ديما الصح هو الصح. كلشي على الساس. هذاك الشيء. داكشي اللي واش نقول لك اولدي، الا كانت سلمى مكتبه لك مرحبا والف مرحبا. وخلاص الا ما كانش المكتاب، الحمد لله على كل حال. حنا كل واحد كيدير اللي قسم ليه الله. هذاك الشيء يا ولدي، حنا راه طلعنا مع هذا السيد هذا كما كيقول. والله الا انا قلت لها، قلت لها طلعي طلعي بنتي فيها خير، تشوفوا على الله. قلت لي لا ماما، قلت لها شوفي، قلت لها غير قولي بسم الله وتوكلي على الله. ومقبيله هي كتقول لي ماما راه صيفطلو، راه صيفطاتك بعدا وهبطتيها، وقالت لي لا صافي، قلت لها عاودي صيفطي. ياك؟ بس هو عنده الضغط مسكين، تا هو راه يحسن. حيت قلتي لي ديري كاميرا وقلت لك واخا، وانت تقول لي انت بانديه، صحاب لك كان كذا. راه الله يحسن. هو دابا خصو هو كيطلعوا معاه واحد 10 ما مزيانينش وواحد مزيان. بصح هو غير بحال الحال تا هو. قال لك اولدي كاينه الدنيا، قال لك فيها الطوب والحجر، ما عمرك ما تلقاها كلها زوينة وما عمرك ما تلقاها كلها خايبه. الحمد لله على كل حال. هذاك الشيء اللي كاين، راه فين ما مشيتي كاين حجر وطوب، ما يمكنش غادي تلقى كلشي زوين ولا كلشي خايب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، وشكرا لكم بزاف ومتشرفه بالمعرفة ديالكم. واذا كانت مكتبه لك سلمى في المكتب، مرحبا والف مرحبا ولدي. لا، الجمهور كيكتب لك التصويت. ما شاء الله، ما كنتش الجمهور. نديرو التصويت دابا، خص التصويت دابا، الجمهور خص ضروري يصوت. ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليهم الجمهور الفقيه، ما شاء الله عليكم كاملين. نديرو التصويت اسيدي، غنشوف شحال من واحد غيضحك وشحال من واحد غيبكي. يا ربي يا ربي يا ربي السلامه. شوف كيجي. يا ربي السلامه. لا بان ليا كلشي ضاحك. الفقيه على فكرة سلمى راه عندها compte تيك توك وكتطلق حتى هي لايفات، باش ما نتسماوش مور داكشي حتى داير نقولوا لا تما تخرج علينا شي كذبه ولا شي حاجه، حنا واضحين. لا، اللي معقول راه معقول، راه باين، اللي ماشي معقول راه ماشي. واضحين وما كاين حتى شي كذبه وما كاين حتى شي حاجه. الحمد لله حنا طالعين بوجهنا وهادشي اللي قسم الله. الحمد هادشي لله اللي على كاين، كل راه بنادم مادام كيطلع بوجهه راه صافي، راه كيشوفوك تبارك الله، راه 33,000 ديال البشر كتشوف. ما شاء الله. ما شاء الله عليهم كاملين، وشكرا لهم كاملين على التعليقات ديالهم. انت تبارك الله شحال ديال الناس ضاحكين فرحانين ناشطين معشن. 7000 واحد كلهم خاصهم يتعرضوا. الحمد لله، مرحبا بكم كاملين. اما واحد 300، واحد 300، 400 واحد، دوك ديما باكن. معليش. هادشي اللي كاين. شي الا ما كانوش هذوك راه ما كاين والو. بصح هو ضروري ضروري. اسيدي الله يسر لكم الامور. درتي لها متابعه مهدي؟ خصني حتى ناخذ الموافقة ديالك. لا، دير المتابعه. واخا، مرحبا.